مؤخرا في يوتيوب المغرب بانوا بزاف ديال les concepts اللي كيديروا بزاف ديال les vues، لقاو واحد الاقبال كبير من المتابعين ديال هاد les chaînes اللي كيديروهم سيمو الصدراتي، كوثر بامو، لبنى الجواهري وبزاف اخرين. ولا قلت لك بلي هاد les concepts كاملين ماشي ديالهم وبلي جابوا كلشي من des chaînes اخرين بحال سكوزي ولا ماك فلاي كارليتو. غنبداو باول وحده اللي دارت واحد ال concept جديد في المغرب، كوثر بامو. كوثر بامو في la chaîne ديالها اللي مولفه كدير des vlogs، جربات شي حاجة مختلفة هاد المرة ودارت واحد ال concept جديد مع ايوب ادري سميتو شي بلان ما وقع. ال concept بالنسبة للناس اللي ما تفرجوش فيه ساهل، هو ان كل حلقة كيعيطوا على جوج ديال الناس اللي كيعاودوا des anecdotes، وكل groupe خاص يعرف واش هادشي اللي كيعاود بصح ولا كذوب. كما قلت ال concept ساهل ولكن الصراحة عامر بالتشويق، حيت من واحد الناحية كتبغي تسمع les histoires ديال ال rappeur اللي كيعجبك ولا الممثل اللي كيعجبك، وحتى كان ما كيعجبك حتى شي واحد كتبغي تعرف شكون كيعرف يكذب. يعني بطريقة اخرى كتشارك معاهم في اللعبة بلا ما كتحس، وكتبقى تقول بلي هذا هو اللي عنده الصح ولا هذا هو اللي كيكذب. هذا الشيء خلى هذا ال concept هذا يلقى اعجاب كبير. الدليل هما les vues اللي كدير في هذا ال concept مقارنة ب les vues اللي كانوا عندها في les vidéos الاخرين. الناس اللي كيعرفوا ماك فلاي كارليتو، واحد ديو ديال les youtubeurs français، غتكون رديتي البال بلي هذا ال concept كيشبه بزاف لواحد ال concept ديالهم. اول حلقة كانوا داروها في 2017 مع بيج فلو اولي، واحد les rappeurs، من بعد داروها مع بزاف ديال الناس منهم تاكاد المالح ودافيد جيتا. هذا ال concept دار لهم بزاف ديال les vues، كان واحد ما بين بزاف ديال les concepts اخرين اللي تعرفوا بهم. l'avantage ديال هذا ال concept هو ان كل حلقة كتكون unique، حيت كيكونوا فيها des réactions مختلفين. غير هو في واحد اللقطة في شي بلان ما وقع جاتني قريبه بزاف لشي حاجة اللي déjà وقعات في concours d'anecdotes. انا قلت تقدر تكون غير صدفة، وانت قول لي اش بان لك في les commentaires. ايوب كوثر، هاد l'anecdote est vraie. هادي خصك تسولنا هادي. oh my God، اجي ايوب، ماشي جلس ايوب جلس. وهادي درتها بالعاني. جلس ايوب جلس. امشي، سمحوا لي امشي. هادي exception exception. McFly, cette anecdote est totalement vraie. Non mais il faut que tu lui poses la question avant. Là tu viens. Tu donnes la réponse. Oh, ce moment de ma vie. Ce moment. هادي exception exception. ثاني وحده نهضروا عليها حتى هي شاركت في حلقة من شي بلان ما وقع، هي لبنى جوهري. مؤخرا حتى هي دارت واحد ال concept اللي دار بزاف ديال les vues في la chaîne ديالها مقارنة بكاع الفيديوهات اللي كانت كدير. هاد ال concept سميتو ملعوبه، حتى هو fit and fun، زعما كيتجمعوا بزاف ديال les créateurs في فيديو وحده وكيلعبوا شي حاجة مجموعين. واللعبة في ملعوبه للناس اللي ما تفرجوش فيها هو ان واحد من اللي لاعبين كيكون عنده شي حاجة مختلفة على الاخرين وخاص ما يبينهاش، والاخرين خاصهم يلقاو شكون اللي عنده الاختلاف. حتى هو concept عامر بالتشويق الصراحة، حيت بحال كاع هاد les concepts اللي غنشوفو في هاد الفيديو كتحس براسك كتشارك معاهم في اللعبة وخاصك تعرف شكون اللي عنده الاختلاف. والناس اللي كيتفرجوا في سكوزي غيكونوا عرفوا باللي هذا واحد من les concepts ديالو سميتو qui aura l'objet piégé. دار اول حلقة ديالو 2022، وهنا من غير ال concept جاني باللي كاين شبه كبير ما بين les pièges اللي في ملعوبه و les pièges اللي كاينين في فيديو سكوزي. Cette quatrième manche, messieurs, vous allez devoir choisir un chapeau. Le chapeau piégé, c'est simple, il y a un mille pattes dedans. Non, arrête. Quoi? Ah ouais. Le chapeau piégé. ثلاثة ديال الطرابش، وفي واحد الطربوش غادي يجي واحد من l'équipe غيدير لينا دوده القز. Mère que je veux pas entendre ça, arrête de donner des infos comme ça. Ouais, je sais, je Je sais. sais que ça va être moi, putain, je le sais. Non mais parce que si, parce لا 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 لا، بلاتي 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 بلاتي. Donc il va se passer un truc avec la personne qui prend le t-shirt marqué. Cette personne va se prendre plein de poils à gratter dans son t-shirt. La quatrième partie هي ثلاثة ديال les chemises، وحده فيهم للاسف فيها حريقة. Comment il va le soft? Ça va? Mais c'est quoi en fait? C'est quoi en fait, factuellement? هكا هكا بلاتي طلعي هاد. طالع ها هو اختي. Devant nous se trouvent quatre tabourets. L'un d'eux est piégé. Ils sont tous confortables, mais celui qui est piégé, dedans il y a des pics. دابا عندنا ثلاثة ديال الكراسي، واحد من هاد الكراسي فيه المسمرات. Asseyez-vous doucement, ils ont dit asseyez-vous doucement, il y en a un vraiment, ça va lui piquer les. Enfin vraiment doucement. Ouais, doucement, doucement. يلا نوقفوا ونجلسوا، وقفوا. Doucement, doucement. وقفوا وقفوا وتخبطوا وداد. سمحوا لي، سمحوا لي. ثالث واحد غنهضروا عليه شارك في ملعوبه ما بين احسن les youtubeurs في المغرب، سيمو الصدراتي. حتى سيمو dernièrement دار بزاف ديال les concepts جداد في la chaîne ديالو. غنبداو باول واحسن واحد فيهم، واحد فيهم كذاب. باختصار ال concept، ثلاثة ديال الناس جالسين، كيدخلوا عليهم ثلاثة ديال الناس اخرين، جوج فيهم كيديروا شي métier وواحد فيهم لا، وخاص يكذب ويدير راسو حتى هو كيدير نفس الخدمة اللي كيديروا الجوج الاخرين. هذاك اللي كيكون مختلف في هذوك الثلاثة كيكون كيعرف واحد من les invités اللي كيزيد في ال divertissement ديال الفيديو، و bien sûr ثلاثة ديال les invités خاصهم يعرفوا شكون فيهم الكذاب. divertissement max صراحة في هذا ال concept، كيف ما ديما كتلعب وانت كتفرج، وتا هو بحال واحد من les concepts ديال سكوزي. هذا ال concept دار ليهم بزاف ديال les vues، كان واحد ما بين بزاف ديال les concepts اخرين اللي تعرفوا بهم. Vous savez ce qui va se passer aujourd'hui? Je vous récapitule. Quatre manches de trois inconnus, censés avoir une passion ou un métier commun. L'un d'entre eux est un énorme menteur et est en réalité un proche de l'un de nous. ال concept هو عندنا اربعة ديال les parties، كل partie فيها ثلاثة ديال الناس كيديروا خدمة واحده. غادي يدخلوا عندنا واحد بواحد، واحد في هادوك ثلاثة ديال الخدامة نصاب ما كيديرش ديك الخدمه. انا معك معك. Le jeu هو نقلبوا على ذاك النصاب، نعرفوا شكون هو، وهذاك النصاب ممكن يكون، هذه مهمة بزاف، ممكن يكون كيعرف واحد فينا، نتوما ما فراسكم. غنبقاو مع سيمو الصدراتي وغندوزو لل concept اخر اللي دار في la chaîne ديالو، حتى هو عامر بالتسويق وتا هو بزاف ديال les vues، وتا هو بحال واحد من les concepts ديال سكوزي. سكوزي سما هذا ال concept في الاول on dévoile nos pires secrets، من موراها بدلو سميه وردو qui nous cache quelque chose، وداروا في بزاف ديال les épisodes. ال concept هو ان كل واحد من les invités كيوجد شي présentation على واحد اخر منهم وكي présenter ها قدامهم، والاخرين خاصهم يعطيوه نقطة على 10. On a tous dû préparer un exposé sur l'un de nous. كل واحد فينا كيختار واحد وكيمشي كيدير enquête عليه وكيوجد présentation. حنا غنشوفوا l'exposé وغادي نقطوه. On a tous pioché nos noms au hasard. Qui a eu qui? Seb, t'as eu qui? J'ai Hugo. Moi, j'ai eu Maxence. Moi, j'ai eu Squeezie. J'ai Sébastien. وكل واحد غادي يقول السمية ديال الاخر اللي غيدير عليه dossier. OK، انت على من غدير dossier؟ ماما في فردوس. سيمو. الزبير. Original ال concept هذا، عمرنا شفنا في شي بلاصه، حنا اللي فكرنا فيه. هو سكويزي. صدراتي سما هذا ال concept هذا الفرشه، ودار فيه حتى لدابا جوج ديال les épisodes، وفي l'épisode الثاني دار شي حاجة مبدله، هو انه دار لهم البنج قبل ما يديروا ال présentation. 565. العرندش، العرندش ديال المعشق الدرغام. بين قوسين سكوزي كان في واحد الفيديو ديالو جا للمغرب باش يشكر المتابعين ديالو اللي كاينين في المغرب، وكان جا عند غيتا لدارهم، وغيتا دابا مثلات واحد الحلقة كتشبه ال concept ديال سكوزي. هادشي ما غيفيدنا والو في القصة ديالنا، وندوزو لاخر concept دار الصدراتي واللي سماه مدرسه زمان. ولا رجعنا عاوتاني la chaîne ديال سكوزي غنلقاو باللي déjà دار واحد ال concept بحال هذا اللي سميتو l'académie des cancres، ولكن كيبقى ال principe نفسه، هو انه كيجيب des invités، جوج ديال les groupes، وكيجيب prof وكيبقى يسولهم في اسئلة وخاصهم ي déranger و ال prof باش يتفكروا ايام ديال الدراسه. ولكن كيما قال سيمو في commentaire épinglé في الفيديو ديالو باللي عاود دار نسخه جديدة ديال ال concept ديال سكوزي بنسخه مغربيه، وكيتمنى باش انها تنال الاعجاب ديالنا. صراحة من غير هذا ال concept ولا كاع les concepts اللي شفنا في هذا الفيديو، نسخ زوينة ديال هاد الفيديوهات اللي كيداروا في العالم كامل، ماشي غير عند سكوزي وماكفلاي كارليتو، وكتحس باللي كاين واحد l'investissement كبير من طرف هاد les créateurs، لا من الناحية المادية ولا حتى من الناحية ديال الوقت. اللي كيبان هو ان يوتيوب في العالم كامل ماشي غير في المغرب رجع بحال تيك توك، كلشي كياخذ من كلشي، كاين اللي كينقل داكشي بالحرف وكاين اللي غير كيت inspirer وكيبدل داكشي بالطريقة ديالو، حيت هاد les concepts كاملين ما داروش غير في هادوك les chaînes ديال الناس اللي شفنا في هاد الفيديو، وانما داروهم بزاف ديال les créateurs في كاع البلدان. هذا ال concept كاين في بزاف ديال البلدان في العالم، وانا اختاريت انني نجيبو لكم هنايا المغرب باش تشوفوه. في تيك توك هادشي كان عادي، حيت هكا خدام، كتبان شي ترند ولا شي challenge جديد كلشي كيخصو يديرو، ولكن في يوتيوب هادشي جديد، حيت هاد la plateforme كانت معروفة ب la créativité ديال les créateurs اللي فيها. من واحد الناحية كيف قلت هادشي مزيان، حيت كنشوفوا des concepts جداد وعامرين بال divertissement وحسن من التفاهة اللي كانت عندنا ديما في ال tendance ديال المغرب. السؤال هو واش هادشي مع الوقت ما غاديش يقتل ال créativité، ملي كلشي غيبقى يشد les concepts اللي déjà معروفين، des concepts اللي عارف بلي déjà كيديروا بزاف ديال les vues ويديروهم في la chaîne ديالو، des concepts اللي فيهم بزاف ديال الخدمه، prod، décor، les invités وزيد وزيد. واش ما بانلكش باللي بشوية بشوية كنقربوا لداكشي اللي كيدار في التلفازه؟ هذا كيبان لي موضوع ديال شي فيديو اخرى. وباش نسالي الفيديو، فاش كنت كنقلب على هاد les concepts هادو بانوا لي بزاف ديال les chaînes اخرين حتى هما داروا بحال les concepts ديال des créateurs اخرين معروفين. الا بغيتو نديرو شي فيديو ثانية باش نشوفوهم كاملين.